بالفيديو الماضي كملنا تنظيف الأرض، وبالأخص المنطقة اللي ركبنا فيها خطوط الترشيح. شلنا بواقي الشجر والشروش والملش. ما عرفنا قديش الكمية كبيرة إلا بعد ما بلش يحمل فيها ترك القلاب. وهي اللود رقم 12 وبعدها لسه الكومة موجودة. حطينا تانك مي لنشبكه بالكرفان، وحفرنا بحيرة صغيرة على أمل إنها تمسك وتتعبى من أول شتوة. مهدنا موقع البيت وفردنا فيه طمم لتصير المنطقة مستوية، وحددنا منطقة البناء ليجي مقاول ياخد قياسات ويقدم لنا عرض سعر على صبة الأساسات. وهلأ رح نستنى خبر من المقاول ونصلح ماسورة التصريف الصحي بعد ما انكسرت وإحنا عم نجهز مصف الكرفان. شوفوا هالفيلم وأنا عم بعمل جريدينج خبطت بهاي انكسرت. وبلشنا نفكر بالحلول الموجودة لنأمن مصدر المي للأرض. وبنحب نذكركم إنكم تقدروا تشغلوا الترجمة وتختاروا اللغة العربية إذا بتحبوا حتى ما يضيع عليكم أي تفاصيل، وعلى الطريق اعملوا اشتراك. إن شاء الله يكون كسر بس بالكوع. عاد كنت حطيت هون، وقفت زرعت جنبها قطعة خشبة عشان تنتبه لها، عشان أضل منتبه لها وما أمشيش قريب عليها. بعرفش بإيش سرحت فيه أكيد. بين الكسر بالكوع، الحمد لله مش أكتر. عبي واللي تحته كمان متعبي جوا هذا. هاتي ويت وايبس. بندلع ماسورة المجاري دلع، لأن هالماسورة الوحيدة عندنا نتعامل معاها برقة وحنية. عمره حدا شاف حدا بدلع ماسورة مجاري بويت وايبس؟ لا دي كمان واحدة. طيب اوكي. بيبي. وهون حفرنا، هون طمرنا. هلا وصل. هذا بسموه هيتد هوز. هذا بينشبك بالمي، بفوت بتبعة الار في، وهاي بتفوت بالحنفية وبنشبك بالكهرباء عشان إذا نزلت الحرارة لتجمد بيشتغل، بيحمى، بيصير يحمي هذا البربيج عشان ما يصير فيه فريزنج. ليش؟ لأنه اليومين القادمين في فريزنج بالليل، راح تكون الحرارة -4 -3 -5. فكل هون اللي بالار في بارك قاعدين عم بيشتروا هدول الهوزز وبركبوهم. انا عم بطلع كيف بيشتغل عشان بدي اركبه على الار في. هدول الفلاجز اللي بسموهم ستيكينج، اللي هي المنطقة اللي بده ينعمل فيها البيت، فلازم أزيد عنهم كمان تقريبا
متر، تكون بنفس المستوى بنفس الليفل تبع الباد. فأكيد لسه بدي كمان نقلة بالراحة، بس مبدئيا جيد. هيك بنقدر ناخد قياسات، نعمل تسعير للفاونديشن عشان أعرف كم من يارد فاونديشن محتاج أو الكونكريت، لأنه هو أغلى إشي بالطبخة هاي كلياتها، أعلى تكلفة هو الكونكريت. كل يارد تقريبا $200. هذا بدون الفينش. احنا حابين الفينش تبع البيت يكون كونكريت، الأرضية بتكون كونكريت. فهاي الأرضية لازم تكون سموث، فبسموها سموث فينش. هاي كمان لسه بينزاد عليها كمان مبلغ معين على التشطيب تبع الكونكريت. بعتت لواحد كان طالب مني أعمل ستيكينج عشان يجي يعمل قياسات ويشوف الليفل تبع الأرض عشان يحسب لي قديش بدها كونكريت وقديش بدها شغل. احنا في عنا تكاليف مبدئية لكل اشي، عاملين تكلفة مبدئية، بس في كتير شغلات ما كنا حاسبين حسابها، تفاجأنا فيها هون. راح نحكي لكم عنها كلياتها بالتفاصيل عشان الناس اللي حابة تفهم تكاليف البناء وتكاليف الأراضي وتكاليف التجهيز الأرض كلياتها، بدنا نحكي في تفاصيلها. وهاي وصل اللي بده يجي ياخد السكيد ستير. طبعا صبحت المي مفرزة، ما بعرف هو هذا اللي مفرز الفلتر ولا هذا الهيتد هوز مش شغال، مش مبين. السنسر تبعه صفى مغطى تحت، هاي حطوها تبعون الكامب عشان ما يفرزوا الحنفيات. البروبين تقريبا فاضي صبح، فرحت اشتري واحد لانه طول الليل والهيتر شغال. حلو انه الشمس طالعة وحامية، هذا الغريب انه الشمس حامية بس درجة الحرارة 3 تحت الصفر بجوز. محل اللي رحت اشتريت منه البروبين، البنت اللي عم بتبيع لابسة شو اسمه تيشيرت، مش معقول. ما بعرف هل ممكن احنا بيوم من الايام نتعود زيهم نصير نلبس تيشيرتات بهيك جو؟ يعني مش انه برد تجمد. وهذا السبوت تبعي لما تكون الدنيا برد على الشمسات، قهوة الصباح. طبعا مع انه المي مجمدة اللي جاية من الحنفيات، بس احنا في عنا اللي هو بيحكوله فريش ووتر تانك. هذا بيكون في تانك تحت الار في وراكب يعني بالار في. انا بخليه دائما معبى تقريبا عشان بهيك حالات انقطعت المي او صار تجمد، فالواحد بيقدر يستعمله، بشغل المضخة وتطلع له المي عادي. وحتى لو ما في هذا الاوبشن، الحلو هون بالار في بارك انه في شاورات، في حمامات كتير مرتبين وكتير نظاف. فهذا من الاشياء اللي مش مخليني كتير مستعجل على الطلعة من هون. اقل ما فيها في كهرباء، اقل ما فيها. ما بعرف كيف راح يشتغل السولار سيستم، ما بعرف هل راح يكون efficient ولا لا، لانه انا الاشي اللي راح ابلش فيه مش اشي كتير كبير، بس ببينش الا لما نجرب. يعني 10 كيلو وات البطاريات اللي انا شاريهم، which is رقم كبير، بس ما بعرف هل راح ينشحن، كيف راح تكون الشمس بهالشتوية.
لازم نجرب. اليوم جايينا حدا مهم على الأرض، نرجع نتذكر موضوع التصريف الصحي. حليناه بأنه ركبنا السبتك سيستم أو السبتك تانك. هلا شو بضل عنا؟ الكهرباء والمي. الكهرباء واضح انه الحل تبعها سولار سيستم. هلا بضل عنا المشكلة الثالثة اللي هي موضوع المي. انا حطيت تانك. هلا هذا التانك الفكرة منه انه اسير اعبيه ولما يفضى ارجع اجيب حدا يعبي لي. بس هذا حل مبدئي او مؤقت خلينا نحكي، عشان نقدر نكون موجودين على الارض ويكون في عنا مي نقدر نستعملها. بس لقدام لازم يكون في حل افضل من هيك. الخيارات المطروحة مش كتار. اول خيار اللي هو رين ووتر كولكشن. الناس هون كتير بتعتمد على هذا النظام. الشتاء اللي بينزل على سقف البيت كلياته بينزل بمزراب معين وبمر بإشي بصفيه من الشوائب وبعدين بروح على التانك، ومن التانك الواحد بيصير يستهلك. والحل الثاني اللي هو المتعارف عليه أكتر أو اللي هو البير الارتوازي. أعتقد بسموه البير الارتوازي. بيجي ساينتست بيعمل فحص، بيشوف وين في فجوات في الأرض تحت الأرض. إجمالا هاي الفجوات بيكون فيها مي، وبحفروا من 150 إلى 500 فيت، تقريبا 150 160 180 متر. فاليوم جاي هذا الشخص اللي بده يجي يشوف الأرض عشان الول. المشكلة الوحيدة بالنسبة للول إنه التكلفة تبعتها عالية. كل ما زاد العمق كل ما ارتفعت التكلفة تبعت حفر الول. So you wait for the rods to open? No, they'll open when you cross the edge of the zone. The zone's right through here. Running just like this. Now we walk out one going the other way. So do you have any expectations regarding the depth, regarding the flow? No, you don't know till you drill. I mean, I did one just right here, right before you make the left turn on the right, Miss Warner. Okay. We got about 7 gallons a minute there and went about 204. 204 feet. 244.1. So around 200 feet. Yeah, between 2 and 3. And what about digging and not finding water? What would the cost be? Same as if you hit water. Same. Except casing. Well, it's going to be the same. It's actually cheaper to leave the casing in than it is to plug and abandon the hole. Really? Why? Because you have to fill that hole back, with gravel and bentonite and cement. You can't leave it open. If you leave the casing in, you can. Yeah, we did one on down. We went 160 feet on it and had 30 gallon a minute. 30. So Wow. you don't know. I mean, it's. هلا هو بحكي لي 98% راح تلاقي مي ويكون الفلو كويس، بس بضل في 2% هدول حقهم مصاري كتير. إذا بتكلف $10 حفر الول، $10 حتى لو حفروا ما لاقوا مي بدي أدفع $10 هدول. فشوي تركي شوي ريسكي، فلازم أفكر بالموضوع منيح. هذا رقم واحد. رقم 2 بحكي لي المي هون بالمنطقة هاي كلياتها فيها ايرون كتير، فيها حديد، نسبة حديد عالية. فيها نسبة حديد عالية معناته بدها فلتريشن سيستم مرتبة، فلازم أطلع على التكلفة تبعت هاي. في ناس كتير بحفروا الول بطلعوا منها المي وبيشربوها، ولا فلتريشن ولا إشي. المي تبعت الآبار هيلثي كتير لأنه فيها معادن، فيها أشياء طبيعية. بس هون فيها ايرون، حديد عالي فيها. المي تأكسدايز بس تتعرض للهواء بتصير لونها بني، فبدها فلتريشن. لازم أول إشي تروح على تانك نعطيها مجال تأكسدايز بعدين تتفلتر. الفيلير تبع الول
نسبته ضئيلة جدا. يعني الول عمرها تقريبا 100 سنة، الافرج بضلها شغالة 100 سنة. المهم ما يصير في عليها اوفر درافتنج، انه ما تنسحب زيادة. بحددوا قديش اكمن، بس يجوا يحفروا بيعملوا تيست ببين اكمن جالون بير مينت هاي الول بتقدر تطلع منها مي. فمثلا اذا بتطلع 7 جالونز بير مينت بقول لك ما تسحب اكثر من 5 جالونز بير مينت. ليش؟ لانها اذا نشفت ببطل في ساكشن، بتبطل تطلع مي. هلا في كمان شغلة، كيف المي بدها تنسحب من الول وتطلع لبرا. بحطوا فيها سبمرسبل بامب. هاي عبارة عن بامب بتكون زي اسطوانية وبتنزل تحت جوا البير، وبتصير هاي البامب بتطلع المي تضخها جوا تانك بسموه بريشر تانك. هذا البريشر تانك بينضغط بيعبي مي. بنصير لما نفتح الحنفية الضغط تبعه بصير ايش؟ يودي المي على البيت. المضخات هاي اجمالا بتكون 220 فولت. السولار بامب اللي بتشتغل على 110 فولت في إلها تكنولوجي معينة، بيحكي لي انها مكلفة، ما اطلعت عليها. فبعد ما اطلع على كل هاي التفاصيل بدي اخذ قرار. في الزلمة اللي اجا طلبت منه يجي يعطيني سعر على موضوع الصبة، اجا وحط الروتري ليفل اللي هو بيقيس قديش اذا ليفل المساحة او لا. فحط هدول العلامات البينك على الستيكس محل ما احنا كنا حاطين ستيكينج للبيت. واللي انتبهت عليه انه حط وحدة هديك اعلى اشي، اوكي، واضح انها عالية، هاي اوطى منها، واللي هناك اوطى منها، واللي هون حطها على مساحة الارض. طبعا هذا السبوت هو اعلى سبوت بمنطقة البناء. فاللي انا فهمته انه احنا لسه في عنا احنا اوف ليفل تقريبا 30 سنتي هناك، 30 سنتي. يعني لسه هذا بده يرتفع. هاي المنطقة لازم ترتفع كمان 30 سنتي. شو يعني هذا الحكي؟ شو يعني؟ لازم نرجع نستأجر السكيد ستير كمان مرة، ونوصي نقلات طمم زي هذا، وشغل ليفلينج. طبعا هذا الموضوع يعني وقت ويعني تكلفة، هذا الحكي تكلفته مش قليلة. بس إذا بدي أعمل ليفلينج بالصبة بحد ذاتها التكلفة رح تكون أقل إشي ضعف. لما خلصت شغل كنت شاك إنه مش ليفل، بس ما كنت ما عارف توقعت قد ايه لهالدرجة. 30 سنتي والله كتير. لما نزلوا وراء الشجر جد بينت الأرض أكتر. وهون موقع البوند. هلا سألت الزلمة تبع اللي اجى عشان موضوع الول عشان البير، سألته عن نوع الطينة هاي، قال لي هاي الطينة بتمسك مي. والله يعني ممكن ما نحتاج نحط عليها بنتونايت او كلي او اشي تاني. اعمل بيتش ستايل بعدين هيك. هيك الفوند لازم تكون. بس بدي ارجع كمان شوي من هون، لساتها عالية، بدي ارجع من هون امسحها واضبط هاي الحواف تبعتها. المرة الماضية هاي كانت كل ما احفر تصير طرية اكتر، وبلشت احس السكيد ستير بده يعلق فوقفت. بس هلا هيها ناشفة، بس يعني بتتشكل. هاي بوند شغل أكم من بطة، عارفة؟ دكس، وممكن أكم من سمكة وأكم من ضفدع ليونان. ورجعنا للصباحيات المعتادة، رايح أعبي ديزل لأنه اليوم راح يوصلوا لي السكيد ستير. بعد ما أخذ القياس تبع الليفل وبين معانا إنه لسه في فرق تقريبا 30 سنتي بين أعلى نقطة وأوطى نقطة بالباد تبعت البناء. لازم أعمل لها فيلينج وليفلينج
وبدي ارجع كمان اشيك على المنطقة اللي حفرتها للبوند، ارجع اضبطها كمان شوي لانها هلا صارت شوي انشف، فبقدر اشتغل فيها برياحة اكتر. يعني ما بعرف قديش راح ياخد معي وقت هذا الباد والليفلينج، بس المفروض ما ياخد اكتر من يومين. تبعون الجرافل ما راح يقدروا يوصلوا لي اليوم الا لبكره. فاليوم شو بدي اسوي؟ بدي اشوف وين في مناطق بدها تنظيف، وبدي انزل كمان على مكان ما حفرت للبوند اتاكد انه امورها تمام. يعني كل مرة عم بفتح فيها شوي عم بصير في طريق أكتر الواحد يقدر يمشي ويفوت يتحرك جوا. في إشي كتير مزعج هون، هذا فاينز مش معروف شو هي، بس هي كلياتها شوك زي شجر الجوري المتسلق، ورد الجوري، بس لا بتطلع ورد ولا إشي، يعني إشي مزعج على الفاضي. وهاي البوند من الجهة الثانية. شوفوا هاي الشجرة ما أجملها، كبيرة ضخمة. ليش هيك؟ لأنه هذا بيكون مقصوص بالزمانات قبل شي 10-15 سنة، وبعدين ببلش يطلع منه فروع. جبت معاي هاد الخيط، وفي معاي ميزان مي صغير بتعلق على الخيط، فبدي أربط هذا الخيط من كل ستيك على المنطقة اللي هو حط عليها الشبرة، وبدي احط عليها الميزان بس هيك اخذ تصور، لانه انا حاس انه مبالغ فيه شوي الميلان اللي عم بحكي عنه. طريقة بدائية شوي، بس هذا اللي متوفر عندي الآن. سنتر، يعني هذا التراب طمم لازم يرتفع لعند هاي النقطة تقريبا 30 سنتي، كمية محترمة. ما ضل اشي اسويه، انا كنت اليوم على اساس بدي احط الجرافل واعمل ليفلينج، بس فلموني ما قدروا يوصلوا اليوم. بدي اروح اريح، وبكرة بنصبح من الصبح بكير ونستغل اليوم. وهلا اجى وقت الشغل. هاي نزل كمان لود، كنت بدي اطلب كمان واحد بس قال لي هذا لاست اوردر لليوم، فكويس عشان اشتغل عليه
بكون بين معاي بكرة الصبح إذا بدي غير هذا أو لا. أنا ليش توقعت إنه بدي كمان لود؟ لأنه يعني لسه ما وصلت هون، شوفوا ما أعلاها، وبعدني ما وصلت للشبرة. هيو رجع. هلا بدنا نشتغل على هاي الكومة اللي موجودة هون. هاي الكومة بس تنشال رح يصير المنظر هون كتير حلو. فردت اللود الأخير، مش هالنتائج. شكله لسه بدي كمان 2. لود واحد ما راح يكفي. هاي لساتها أعلى من هناك، بدها سحب. وهديك المنطقة لسه الستيك الربن مكشوفة. أنا كان المفروض من المرة الماضية جبت حدا معاه ميزان وقست واشتغلت. يلا، رب ضارة نافعة. ما عندي اشي اعمله لانه ورا محتاجة كمان جرافل، ولا بكرة ليجيبوه. والزلمة هذا عم بيجي بحمل الديرت وعم بطلع، فبدي اتسلى باشي. فقررت احمل الخشبات هدول، وبدي الاقي لي محل اصفطهم بدل ما هم مرميين هيك، لانه هدول بصير في عليهم روتينج، يعني بعفنوا، بيجيهم نمل بياكلهم وهيك. بدي اتسلى، بدي اصفط هدول هون بين الشجرتين. وهدول لازم ينعمل لهم شد، الخشب بنعمل له شد عشان ما تشتي عليه، بس مبدئيا ولا يضل على الارض مرمي. تعرفوا شو هو أسوأ إشي ممكن يصير معنا ونحن بالآرفي أو بالكرفان؟ هو إنه تخرب كل وسائل التدفئة اللي عنا. وإحنا عنا اللي هي طريقة واحدة لحد هلا عم نتدفى فيها، ومبارح بالليل خربت، واليوم وبكرة والأيام اللي جاي رح تكون درجة الحرارة بالليل عم توصل -5 -5 درجات حرارة سيليسيوس طبعا. فجينا على وولمارت عشان ناخد ونلاقي وسيلة تدفئة تانية، وبنفس الوقت نقدر ندبر حالنا عبال ما نصلح العطل اللي صار بالتدفئة اللي عنا. هذا هو.